changing ده اول توبيك هنتكلم عنه النهارده، هنتكلم عنه in more details شويه، يعني هنتكلم عنه بشويه عمق. اتفقنا؟ يلا تعالوا نروح نشوف ايه قصه بقى changing of the subject ده، ايه الموضوع اصلا. هو اللي مقصود مننا لما احنا بنعمل تشينج للسبجكت، انا في عندي اكتر من ليفل في النوع ده من الاسئله. يعني مثلا انا جبت لك السؤال ده، قلت لك 2x plus 3y equal 12، وجيت هنا قلت لك في الايكويشن ده make y the subject. يعني ايه؟ يعني انا عايز اطلع، انا اخلي الواي the subject. حد يعرف يرد عليا ايه معنى كلمه ان انا بقول لكم make y the subject؟ يعني انا عايز اخلي الواي لوحدها وباقي الايكويشن في other side، يعني كأن احنا we are solving for y. رائعه. اول حاجه احنا فعلا بنقدر عليه، احنا الاول بنتعامل بايه؟ بمنطلق القوه. مين الاقوى، الاد والسبتراكت ولا المالتيبلاي والديفايد؟ الاقوى هو المالتيبلاي والديفايد. طب مين الاضعف؟ الاد والسبتراكت. ده بيبقى سهل، بيبقى حنين، يعني انت عارفين البلس والسبتراكت دايما بتبقى سهله شويه. فانا بعمل الاوبريشن باخد السهل الاول. يعني انا هنا كده واحنا بنيجي نحل المساله بنبدا من السهل. اتفقنا؟ طيب السهل عندي اللي هو كان حكايه الاد بتاعت ال 2 اكس. طب انا عشان اخلص من ال 2 اكس دي اعمل فيها ايه؟ اوديها الناحيه الثانيه، يعني ان انا هعمل لها ماينس 2 اكس من هنا وماينس 2 اكس من هناك، صح كده؟ ما هو معنى ان انا بوديها الناحيه الثانيه يعني ان انا بعمل لها سبتراكت مين؟ بعمل ماينس 2 اكس، مش كده ولا ايه؟ فانا هعمل ماينس 2 اكس على الليفت سايد وهعمل كمان ماينس 2 اكس على الرايت سايد. انت معايا يا يارا كده؟ طيب ايه اللي هيحصل عندي؟ هيبقى عندي هنا كده 3 واي بتساوي ماينس 2 اكس بلس 12. طيب انا كده خلصت من السهل، فاضل معايا مين؟ الحته اللي مضايقاني دلوقتي اللي هي حكايه الملتبلاي باي كام؟ انا عايز اخلي الواي لوحدها. مين اللي هيشني على ان الواي تبقى لوحدها؟ ال 3. طب اخلص من ال 3 ازاي؟ حلو، يلا تعالوا نعمل ديفايد باي 3. اهو هنعمل هنا ديفايد باي 3. يقوم ايه اللي يحصل معاك؟ بقت الواي لوحدها بتساوي، انا عندي هنا حاجتين بصوا يا عيال، ديفايد باي 3 ثلاث مناطق، ادي منطقه، ادي المنطقه الثانيه، ادي المنطقه الثالثه. انا لما بقول لك اعمل ديفايد باي 3 يعني انا عايز الثلاث مناطق دول يتقسموا على الثلاثه. طيب لو انا حبيت ان انا اجي اقسم على الثلاثه، ايه اللي هيجرى معايا؟ اهو هيبقى هنا 3 واي تقسيم الثلاثه هتديني واي لوحدها. الماينس 2 اكس لما يتقسم على الثلاثه ممكن يتكتب كده نيجاتيف 2 اوفر 3 اكس، وبعدين ال 12 لما تتقسم على الثلاثه بتطلع لي 4. انا بالشكل ده عملت الواي ماله سبجكت. الحكايه دي ضروريه جدا جدا جدا، لان انا بعد كده احنا هندرس حاجه اسمها ستريت لاين ايكويشن. هتبقى عندكم الايكويشن بالمنظر ده، واجي اقول لكم خلي الواي سبجكت عشان تعرفوا منها حاجه اسمها جريدينت وحاجه اسمها واي انترسبت، وده هنبقى نتكلم فيه بعدين. قول يا تاني. عايزك تحطيها على وان فراكشن ما يجراش حاجه، في المرحله دي ما يجراش حاجه، انما انا عايزك تعمليها بالمنظر ده زي ما قلت لك كده عشان الدرس اللي جاي، ان يبقى حاجه لوحدها قدام. يعني بص يا تالا، انت لو كتبتيها كده ان الواي بتساوي ماينس 2 اكس بلس 12 اوفر بلس 12 اوفر 3، لو انت حطيتيها بالمنظر ده كده على الكل ما عندكيش مانع. بس هي ما هم التو بارتس هيتقسموا على الثلاثه. انت فاهماني؟ طيب انا عايز كل الناس تحل لي واحده شبه دي. يلا انا عايز كل الناس كده تعرفني المساله دي تتحل ازاي. انا هقول لك هنا يا سيدي اهو 5x minus 2y equal 20. يلا انا عايزكم تخلوا لي make y the subject. يلا make y the subject. عايزين نخلي الواي subject. يلا يا شباب. حاضر. انا عايزك بس تشتغلي عليها mentally شويه. يلا make y the subject. والنبي اللي قاعدين يتفرجوا عليا اونلاين الله يبارك لكم يا رب، انا ما بدرس اونلاين. فطالما ان حضرتك ما انتش موجود معايا فيزيكال، يبقى تبعت لي الاجابات بتاعتك على الواتساب بسرعه. ما تقعدش نايم، واللي هلاقيه ما بيبعتش والمصحف نطلعه بره الجروب. يلا انسر. يلا
محتاجه سن التركيز بس. دي رائعه ممتازه. والله العظيم رائع جدا. استني بقى، فاضل لك حاجه واحده هنا، تعملي ايه؟ divided by x. اوكي، عايزه يونيك كده لو كانت مفيش ارقام قدام الواي كنت سبتها كده، بس انا في عندي رقم قدام الواي يبقى I need to cancel this number. نيجاتيف 2. ما هو المساله دي عشان اللي قدام منك هنا نيجاتيف 2 to each part. yes. يلا هنا نطلع مع بعض الانسر. حد حلل لنا المساله؟ طبعا I would prefer to have it in a specific form. ليه specific form هقول لكم بعدين، انما اللي عمل حاجات تانية انا ما عنديش مشكله برضو. it's fine still correct. يلا حسب اللي انا شايفه كده من الناس المحترمه اللي حلت، وما حدش بعت لي دلوقتي حاجه غير بس ميار اللي بعتت. لا ده محمود عماد اللي بعت. محمود اللي بعت. الباقي كله نايم. يعني اطلعكم بره الاونلاين ده. تعالى يا عم اهو. يلا يلا مع السلامه. Mister, مين I swear I'm doing it. طب يلا يا ابني I'm doing بسرعه it. بسرعه يا حاجه. دي انهي سلمى؟ سلمى محمود وسلمى مين التانية؟ ملهم. سلمى مين؟ سلمى ملهم ومين؟ ومحمد وائل. اوكي يلا محمد يا وائل، انا من الاسبوع الجاي ان شاء الله هنقلك على الجروب التاني اللي هم بتوع الساتردي مع التيوزداي. طيب ماشي. نرجع هنا تاني في السؤال اللي عندي 5x minus 2y is equal to 20. اعمل ايه دلوقتي انا في مين المشكله اللي موجوده عندي؟ 5 اعمل فيها ايه يا مروان؟ جدع. يبقى انا عندي اهو minus 2y قاعد لوحده. انا بحب، هو مش غلط ان انت تكتب 20 minus ال 5x، ده صح، بس انا حابب انه نخلي الاكس بعد الايكوال على طول. اوكي يعني معلش ايه، تعالوا على نفسكم شويه. اللي عملها 20 minus 5x اتس اوكي اتس رايت. انما لو انا حطيتها كده minus 5x يعني minus 5x plus 20 it would be better from my point of view. انما لو انت حطيتيها 20 minus 5x it's still correct. اتفقنا؟ ما عندناش اي مشكله خالص في الموضوع ده. طيب what is my next step؟ ايه الخطوه اللي جايه بالنسبه لي؟ حلو، يلا يا عم نعمل divided by 2. طيب هنا لما نعمل divided by 2 هتبقى الواي لوحدها ايكوال كام؟ divided by negative 2 صح، عشان احنا قلنا ان احنا عايزين نخلص من النيجاتيف 2 على بعضها. ما هو مش هخلي بقى، يعني هي طالما ان انا عندي نيجاتيف 2 تعالي نعمل عندها divide by negative 2. يبقى انا هنا هعمل divided by negative 2 x، وبعدين عندي ال 20 هتتعمل لها divide by negative 2. طلعت ان الواي بتساوي 5 over 2x minus 10. الصورة دي كده خلاص it's a perfect form. وانا بقول لحضراتكم ان ده انا هحتاج له بعد كده في حاجه اسمها gradient y intercept. مفيش، كلها اسبوعين وهنبدا في موضوع الجراف. نعم it's fine. yes accept. بس احنا دايما بنقول ان احنا we prefer الفراكشن more than the decimal. ايه السبب؟ لما بيكون عندك decimal، لو كان مش divide by 2 او by 5 او by 10، يعني حاجه من الحاجات اللي هي بتطلع finite decimal، بيبقى في حاجات مثلا زي over 3. فلو حولتيها ديسيمال هتبقى مين؟ ريكرنج ديسيمال، هتبقى متعبه شويه. خلاص، انما احنا عايزينها تبقى هول، يعني اس يعني هي تبقى اكيوريت مور ذان الديسيمال. حاضر. انت لو عملتيها كده يا بابا، يعني لو انا قلت minus 2y equal 20 minus 5x وبعدين عملتي كده 20 minus 5x على minus 2 still correct. لو عايزه كمان بس ان انت يعني تخلي شكلها احلى شويه، فانا ممكن اعمل هنا multiply by negative 1 up and down، على اساس يعني ان انا ايه النيجاتيف 2 اللي تحت دي ما تضايقنيش كده. فيطلع معاكي نيجاتيف 20 plus 5x over 2 اللي هي نفسها 5x plus 20 over 2 اللي هي نفسها 5x over 2 و 20 over 2 اللي هي برضو 2.5x او 5 over 2x plus 10. طبعا هو نفس الانسر، هو ما اختلفناش في حاجه. اوكي، لو انت عملتيها في النوع ده من الاسئله ووقفتي عند الخطوه دي مش هقول لك لا، يعني اتس فاين، احنا مش هنعذبك في المرحله دي. اوكي يعني عادي تتقبل منك. انما احنا عايزينك تبقي مور سترونج صح؟ فاعمليها بقى بالشكل اللي هو احنا بنسميه البيرفكت ستايل، اللي هو ده عشان بعد كده ان شاء الله زي ما قلت لك كده هنستخدمه في الستريت لاين ايكويشن. اتس فيري امبورتنت. اتفقنا؟ طيب يلا از كلير. طيب التايب الاولاني دوت مفهوم معاكم يا جماعه؟ التايب الاول ولا لا؟ لسه؟
one more. يلا اعملوا كمان واحده. يلا ان شاء الله ما حد حوش اهو. التالتة يلا يا عيال اهو. عندنا هنا قلت لك 2x plus 4y equals 20. يلا خلوا لي الواي subject. make y the subject. يلا انا عايز اخلي الواي subject. يا رب حد بقى غير محمود عماد اللي يبعت الانسرز من اللي قاعدين اونلاين. يعني انا عندي 2 سلمى وعندي ريم ومش فاكر مين تاني اللي كان اونلاين. محمد وائل برضو ممكن يبعت لي الانسر. ممكن على الجروب يا وائل وممكن على رقمي. يلا وريني. Yes, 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 yes. لا always divide by the coefficient of y. يعني النمبر whatever الفاليو اللي قدام الواي هي مين هتعمل عليها divide. بس the math is so easy once you try it, once you put some effort on it. يلا. برضو محمود عماد بس اللي بعت. الباقي ماشي. هنا ده مين ده؟ ده محمد وائل. طيب غير محمود عماد ومحمد وائل الباقي نايم. سلمى وريم والناس الحلوه دي كلها واخده اجازه النهارده. Mister, I'm still solving. still solving. ما اسرع شويه من كده. I'm almost done. يلا يا عسل يلا يلا ها. يلا ها كله خلص السؤال. حد يديني الانسر. يلا جود قولي لي الانسر بتاعتك هتعملي ايه؟ جدع. ها 4y. Yeah, step by step. 4y equal minus 2x plus 20. Because you will divide all by 4. So the y will be. طبعا هنا تاني انا فكره ان انا بعمل divide للايكويشن by 4. الايكويشن consists of 3 parts. I would prefer you to make a division for the 3 parts. If you make one left side and the right side كمان it's not a matter. It's not wrong. خلاص بس انا بقول لك انا حابب ان انت تحطيها بالشكل ده. طيب لو انا عملتها بالمنظر دوت ايه اللي هيحصل معايا؟ هتبقى نيجاتيف 2 over 4x plus 20 over 4. تعالي نحطهم في ابسط صوره. يعني نعملها شويه سمبليفاي لطيفه كده. minus 1 over 2x plus 5. ويبقى انا كده حطيت الواي as a subject. بصي انا بقول لك هنا it's not necessary بس انا عايزك you can start by using this. نعم it's fine. اللي انا بس بحكي لك عليه يعني try your best to make it better than. خدوا بالكم احنا ليه بنتعلم اصلا؟ ها always we are studying to make ourselves better than what we are. يعني خدوا بالكم انا والله مش بهزر. حياتك كلها انت عندك فيها تشالنج ان كل يوم انت عايز تكون احسن من اليوم اللي قبل منه. انا النهارده عندي شويه معلومات بكره عايز يبقى المعلومات اللي عندي اكتر من المعلومات اللي معايا النهارده. انا عايز بكره يبقى انا عملت gaining more علشان to make myself better every day. This is my target. Welcome. Let's go to the next part. طيب انا هنا دلوقتي ده كان النوع الاولاني. is it difficult؟ صعبه البارت الاول او التايب الاولاني ده. حلو جاي. You can practice it. Once you still practice you will not forget. Believe me. خلاص just بس يعني ايه تنازلي وتواضعي وادي لنفسك شويه وقت تشتغلي فيهم معانا بس. طيب يلا type 2. As I agreed with you, every lesson it has like a different types. يعني كل type من الأسئلة it can start from a level 1 to level 9. يعني في كل type أو كل نوع أو كل درس it can start from a very low level
يعني مثلا في مساله كانت ممكن تيجي لك هنا ويقول لك make y the subject، ان انا كنت اقول لك كده 5x او انه 5x equals y، فانا هقول لك بقى والنبي make x the subject. لو انا حبيت ان انتوا تخلوا x the subject what you should do divide by 5. هو ده الحل خلاص اهو، x بتساوي 1 over 5y او y over 5 it doesn't make difference، ده او ده صح. It's a very low level. يعني افرضوا مثلا بقول لكم x plus 5 equal y, make x the subject, what you should do. So it will be x equal to y minus كام؟ 5. Again, I did it. So this is making or changing the subject. It can start from a very, very basic level. ممكن تبدأ الحكاية معايا من حاجة تكون بسيطة جدا جدا جدا. وبعدين step by step we will create it more challenging, more deeper، علشان انت تقدر ان انت تعمل معاها شغل اكتر. طيب انا النوع الاولاني I already did it. طيب let's go for the second type. Let's say that I have this fraction. I have y equal 2x minus 5 over 3 plus x. And I'm asking you, please make x the subject. Let's say أنا عايز في النوع ده إيه التارجت اللي عندي؟ I need to make x the subject. طيب how to make x the subject؟ إيه هي التارجت اللي معايا؟ أنا عايز أخلي الإكس subject. إزاي أقدر أخلي الإكس subject يا جماعة؟ المين كونسيرن في قاعدة ذهبية يعني gold rule. Once I have a fraction, I have to go for the cross multiplication. Anything which is equal to a fraction, I have to go for cross multiplication. انتوا معايا ولا اللي انا بتكلم فيه صعب؟ لا. طيب انا عندي هنا y is equal to this fraction. Once you have a fraction, you need to get rid of it. How to get rid of it? شايفين الدينومينيتور ده؟ It needs to go there. How? It's divide on the right side. If it's divide on the right, what it should be on the left? مين الاوبوزيت بتاعت الديفايد؟ بس كده. يبقى هي كانت ديفايد، انا هعمل لها ايه؟ الناس اللي اونلاين يا جدعان ردوا عليا، والنبي انا مش قاعد انا هيجيني شلل منكم يا جدعان، والله حرام عليكم والمصحف انا اعصابي بتتعب. ردوا عليا يعني اتكلموا معايا. y بتساوي 2x minus 5 على 3 plus الاكس. هنا في ديفايد. مين الاوبوزيت بتاعت الديفايد؟ المالتيبلاي. انا عايز اخلص من 3 بلس اكس اللي موجوده في الدينومينيتور، عشان انا لما بشوف فراكشن بيركبني عفريت. انا بحس ان انا unstable وانس ان انا شفت فراكشن. طب اعمل ايه عشان اخلص من الحكايه ديت وما ازعلش؟ الا الاقيه في الدينومينيتور اروح اعمل له مالتيبلاي هناك الناحيه الثانيه. يبقى by this way I get rid of the fraction. I get rid of the denominator. طيب how to write it? Look, it will be y into 3 plus x equal 2x minus 5. بالشكل ده كده انا خلصت من مين؟ من الفراكشن. What we did in this question? We either took this one and we multiply it into the left by the cross multiplication. يبقى انا عملت هنا cross multiply اهو، هي كانها كانت y over 1 وانا عملت cross multiplication y into 3 plus x، وادي هناك ال 2x minus ال 5. انتوا معايا ولا اخباركم ايه؟ سلمى فين؟ لا مش ملهم، الثانيه سلمى عادل ما جاتش. ماشي ماشي انا هتصل. طيب يبقى تاني كده عندي y into 3 plus x equal to 2x minus ال 5. طيب what is my next step؟ ايه الخطوه اللي بعد كده؟ ايه الخطوه اللي وراها؟ انا عندي الواي هتتعمل لها ملتبلاي، ما هو في براكت يبقى معناه ان احنا لازم نعمل اكسباند. خدوا بالكم make x the subject معناها يا مروان ان انا عايز اخلي الاكس بروحه. طب انا عشان ده يحصل هي الواي هنا موجوده لوحدها وانا عملت كروس مالتيبليكيشن او حطيت اللي تحت دوت رحت عملت له مالتيبلاي باي ذا واي، فانا خليتها واي انتو 3 بلس الاكس. هنا انا هبدا اعمل عمليه المالتيبليكيشن. يلا تعالوا نروح نتفرج مع بعض كده على عمليه المالتيبلاي اللي هتحصل. y into the bracket هتبقى عباره عن 3y plus xy. الناس معايا هنا في الاكسباند دوت ولا صعب عليكم؟ انا عملت اكسباند. is it difficult؟ طيب equal 2x minus 5. Now I have one more challenge. ايه التشالنج اللي عندي؟ Excellent. We need to keep x separate. We need to collect every term related to the x in one side. I cannot keep the x which I needed as a subject in both sides. I need to have it on only one side.
طيب what should I do? I have to take this 2x and I will send it into the left. طيب if you will send this 2x into the left to keep the x in one side, there is something here related to y. It doesn't contain the x. I don't want it to be on the left side. أنا مش عايزها تبقى موجودة على left side. طيب هي لو مش موجودة على left side, what should I do? I have to send it to right side. So this will go there. طيب let's rewrite the question. xy, it's there. It has its own home. The 2x will come from the right into the left, so it's minus 2x. This is equal to, يبقى أنا عندي هنا أهو xy minus 2x. طيب إيه اللي حصل في 3y? I have to take it into the left, so I can write it negative 3y minus 5. Are you agree with me in this step? إيه اللي أنا عملته دلوقتي؟ ما يجراش حاجة. It's fine. أنت براحتك. يعني جاد بيقول لي انا جمعت لك كل الاكس على الرايت سايد. اتس فاين. جمعتها كلها في الليفت سايد. اتس فاين. اتس اب تو يو. شفت ديمقراسي اكتر من كده؟ ادي الدنيا حلاوه يعني. عايز تحطهم على الليفت سايد حطهم على الليفت سايد. المهم ان اي حاجه ريليتد للاكس تبقى موجوده في وان سايد. طيب once ان احنا خلاص we succeeded to make everything related to x in one side. What should I do? I need هنا xy minus 2x. Who can tell me? There is a kind of factorization that we take it before, which is highest common factor. Can I take the x as a common factor هنا ولا ما اقدرش؟ اقدر اخدها as a common factor ولا ما اقدرش؟ يلا هاخد ال x as a common factor. طب what will be the remaining? y minus 2. It is equal to negative 3y minus 5. طيب what will be my last step? I need to have the x separate. X it's multiplied by the bracket y minus 2. I need to get rid of this multiplication. What's the opposite of the multiply? خلاص يبقى كده x by itself equal negative 3y minus 5 divided by y minus 2. If I left it in this shape, it's more than enough. This is great. Some people, they would like to make it يعني more organized. So they can say I will multiply up and down by negative 1 and reorder it. So the x will be 3y plus 5 because he multiplied up by negative 1 وداون كمان by negative 1 فيخليها 2 minus y. والله اللي عمل ده صح اللي عمل ده صح. اوكي يبقى انا كده طلعت المسألة. خلينا نقول ان الليفل هنا it's more complicated than the previous one. It has like extra steps. Okay, it needs more support. احنا محتاجين هنا في الموضوع ده ان احنا we need to put more effort. ايه اللي حصل معايا في المسألة؟ I did many steps in fact. First, we went through the cross multiplication. Second level, يعني أنا عندي هنا ده كده 3 levels. أول واحدة كانت cross multiply. cross multiply. طيب تاني واحدة collect the required subject أو required simple أو required term in one side. ثالث حاجة make it alone. Make this factor the subject. it's 3 levels. يعني I have like because حتى السؤال دوت حتى في الامتحانات يا اولاد بيبقى محطوط عليها 3 درجات. يعني السؤال ده في الغالب بيبقى 3 marks. اول واحده ان انت لما بتعمل الكروس مالتيبيكيشن بيدي لك عليها 1 مارك طبعا لو تطلعها صح. الحاجه الثانيه ان انت تعملهم كلهم in one side بيدي لك الدرجه الثانيه. انك تاخد الكومن فاكتور وان انت تخليه سبجكت تاخد الدرجه الثالثه. فيبقى انا كده عندي 3 ستيبس اهم موجودين في المساله. انا عايز الناس try to answer this question. يلا try to make it please. انا عندي السؤال اهو بيقول لي لو كانت FA equal 2B minus 5 over 7 plus B. Make B the subject. يلا شباب اعملوا لي البي subject. Go ahead. هنا once I saw a fraction, there are 3 steps. Try to apply the 3 steps. Cross multiplication. Collect in one side, collect the required in one side,
make it a common factor and make it separate. يلا. We have 3 steps. أرجوكوا في الناس اللي قاعدة أونلاين، أنا مش عايز بس يبقى اللي عندي ميار ومحمود اللي بيحلوا، الباقي كمان يحل. ريم كمان شغالة اهي، يلا شاطرة يا ريم، يلا بسرعة. يلا يا شباب. عايزين نخلي دي صافي، فهو اللي هيطلع هنا بره هيبقى البي مش الاي. البي هو اللي فيه، البي هي اللي بتتكرر، دي اللي هتطلع معاكي كومن فاكتور اهي. وبعدين اتفضل هنا عندك الاي ماينس 2، انا بس الاي ماينس 2 صح. هتلاقي الاي خطوه بخطوه خالص. ماشي معلش عادي، يلا ها. Let's start. Who can tell me what is my first step؟ لا، ما هو اوريدي هي في ديفايد، احنا اول خطوه بنعمل كروس. حلو، يبقى انا عندي في الفيرست ستيب اهو، هاخد A هعمل لها multiply by 7 plus ال B equal ادي هنا 2B minus ال 5. طيب انا عملت كده الكروس multiply and this is my first step. Who can tell me what is my next step؟ expand بقى، يلا نخلص من حكايه البراكت ده. هعمل هنا اهو، ده كانت كروس multiplication، ده الكروس multiply، وبعدين اللي بعدها هعمل expand يبقى 7A plus AB equals 2B minus 5. فهنا ده كانت الاكسباند، كانت خطوه الاكسباند بالنسبه لي اهي expanding. وبعدين الخطوه اللي بعد كده ان احنا to collect everything related to the b in one side. عايزين تحط البي on the left، عايزين تحطوها on the right، it's up to you. انت التارجت عندك ان انت تجمعي كل اللي فيهم البي يكونوا موجودين في one side. اتفقنا؟ يعني اي حد related للبي it should be in one side. طيب هودي ده هنا وهودي ده هناك. طيب هيبقى عندي هنا AB minus 2B is equal to، انا وديت ده هنا. طب ال 7A ده لا، هيروح هناك يبقى minus 5 وماينس ال 7A. طيب what will be هنا كده اللي هم collect in one side. in one side. طيب الخطوة اللي بعدها هاخد البي من هنا common، البي هاخدها common factor لأن ده التارجت بتاعي أصلا. I need the B. So I will make it as a common factor. فيبقى A minus 2 equal minus 5 minus 7A. طيب ده هنا كده اللي هو take the B as common factor. طيب بعد كده خلي البي الحالة هتبقى بتساوي minus 5 minus 7A over A minus 2. يبقى أنا كده طلعت البي بتاعتي as a common factor. خلاص ده كانت الفيرست ستيب. افرض بقى ان واحد كان وداها الناحيه الثانيه، بص اقول لك ايه اللي هيحصل. كنت هتبقى عامل هنا ملتبلاي باي نيجاتيف 1 اب اند داون، فهتطلع الانسر كده 7A بلس 5 لان انا هضرب فوق في ناقص 1، وهعمل كمان تحت ملتبلاي باي نيجاتيف 1 فهتبقى 2 ماينس ال A. فبرضو اللي طلع الاجابه بالشكل ده خد عليها فول مارك، واللي طلعها كده اخد برضو عليها الفول مارك. اتفقنا؟ حاضر. انت عندك هنا A B وعندك هنا minus 2B.
مين الحاجه الريبيتد؟ مستر بقى خدنا مستر دي كومن فاكتور. ايوه يا محمود. I wrote negative 7a minus 5. It's still ما يجراش it's حاجه. the same صح. thing. Okay. ماينس 7a وماينس 5 ما يجراش حاجه برضو عادي. Okay. نعم. حلو. بس ماينس 7a ما تنفعش تبقى 7a لوحدها. ماينس 7a ماينس 5. اوكي. طيب. We can try another one. يلا واحده كمان. Let's try another one. التايب ده مهم جدا اللي هو التايب 2 ده، لان هو معظم الاسئله بتجيلنا على التايب 2 اصلا. خلاص يعني معظم الشغل بيجي لكم على التايب 2 ده. يلا واحده كمان. نعم. السؤال اللي بعده هتحل المساله دي. حاضر يلا. لو انا قلت لك هنا اهو انه y is equal to 5x plus خليها minus 5x minus 4 over 3x minus 2. يلا يا شباب كده make x the subject. يلا try it. It's the same method. يعني مفيش عندي حاجة مختلفة أصلا. Okay, both are the same. Just try it. خلصنا؟ اوكي كويس يا محمد. يلا روح. done. تمام يا عماد. يلا الناس الحلوه بس اللي بتشتغل اهي. الباقيين اللي مريحين دول معرفش هيفضلوا مريحين لغايه امتى. يلا ها. let's do. يلا. what should I do as the first step؟ اعمل ايه اول خطوه؟ my first step is to do what؟ cross multiplication. y into 3x minus 2 equal 5x minus 4. انا باخد دوت دي هناك بعمل له multiply. اوكي. طيب what will be my next step؟ expand 3xy minus 2y equal 5x minus 4. what is my mission؟ مين اللي انا محتاج ان هو يكون فاكتور؟ الاكس. احنا عايزين الاكس subject، يبقى انا هودي ده هنا واخرج ده هناك. هيبقى عندي هنا 3xy minus 5x is equal to 2y minus 4 لان انا هنا وديت الواي في الother side. طيب what will be my next step؟ I need to get the x as a common factor. What is the remaining؟ 3y minus 5 equal to y minus 4. What is my last step؟ x
will be 2y minus 4 over 3y minus 5. ويبقى أنا كده خلصت المسألة بتاعتي وخلص الكلام وطلعت الفل. Is it difficult؟ جدع عادي. ما هي اعمل كده multiply up and down by -1 you will get the same. Agreed يا شباب؟ طيب هنا الليفل ده او اللي هو الليفل 2 بيديني فيه مسألة سنة زيادة. ايه سنة زيادة دي؟ يعني بيجيب لك كده سؤال يقول لك ايه؟ بص كده احنا لسه still في type 2. احنا we are still in type 2. بيجي هنا في التايب 2 دوت يا شباب ويجي يقول لي ايه؟ يقول لي طيب لو كانت الواي equal السكوير روت بتاعت 2x plus 5 على 3x minus 4. لو عندك حاجة بالشكل ده فيها سكوير روت. Do you think this one is different than the previous? Is it different? It's the same. How it's the same? What's the only difference between this question and the previous one? Square root. طيب, we can easily get rid of the square root by what's the opposite of the square root? Excellent. It's what? Squaring or power 2 for both. يبقى أنا هنا my first step it's only one extra step. طبعا هنا هو كان الراجل بيسألني بيقول لي make x the subject. طيب أنا عشان أعمل الإكس هنا subject هيجي في الحل عندي my first step I just need to get rid of the square root. How to get rid of the square root? Making power 2 in both. خلاص يبقى هنعمل أنا power 2 للكل. هيبقى عندي هنا y squared لحالها بتساوي 2x plus 5 over 3x minus 4. يبقى تاني كده انا اللي انا عملته هنا انا كان عندي الواي ايكوال لسكوير روت. كانت الواي بتساوي السكوير روت. just to get rid of the square root ان انا هعمل باور 2 وبعدين كده it's shifted back to the previous level. طب افرضوا ان هي كانت cubic root كنت انا هعمل لها باور كام؟ باور 3. يعني لو عليها لو عليها كده كنت هعمل لها باور كام؟ باور 3. لو كانت fifth root كنت هعمل لها باور كام؟ 5 and so on. اتفقنا؟ So it's the same. طيب once we did it by this way are you able to continue? Are you able to complete it? يلا try to complete it. Same thing that we did before. Cross multiplication, make x the subject, تحطها في طرف واحد، طلعها common factor، يلا اشتغل. Try to answer this one يلا. لا it's still in type 2. Yes. يلا شباب. Did we finish it? I'm calming down. It is so easy. Square root. What it is square root? Y equals square root fraction for x plus 5 x. What's my first step? I need to get rid of this. X y squared equal 2x plus 5 plus 3x minus 4. طيب دي كده كأنها اوفر 1. هعمل دلوقتي بلس ادي y squared equal 3x minus 4 equal 1 is 2x minus 1 3x. طبعا 1 معايا بتطلع من مساحة.
لا مش تبقى، هو خلاص هو ملتبلايد مع ايه طبعا. طيب هنا دلوقتي انا عندي اكسباند هنا 3 اكس واي سكوير او واي سكوير انتو 3 اكس. So it will be 3x y squared minus 4y squared equal 2x plus 5. Our 1 into this expression doesn't make انا بس عملت expand. We have a problem with expand. طيب يعني اول حاجه عملت cross multiplication. بعدين بعد الكروس multiplication عملت expand. طيب ايه التارجت اللي عندي؟ عايز اخلي دي سبجكت الاكس. طب عشان اخلي الاكس سبجكت اللي انا هعمله we have to collect them all in one side. So this x will go into the left. This will be going to the right. يعني أنا بلاقي x y squared minus 2x is equal to y squared plus 5. Like, what will be my first step? I need to have the x as a common factor. Add the x. from the right hand, 3y squared minus 2 equal to y squared plus 5. وأنا ما عملتش حاجة إذا أنا خدت الx بس من هنا as a common factor. So once I get the x alone, I can make this final step in there. That's it. Is it illegal? No, it's not. Expand, يعني cross multiplication. Expand, collect the like term in one side وبعد كده اخد منهم common factor واعمل divide بس. عشان هو احنا اللي عايزين بس. ايه اللي احنا محتاجين نصمم في المسألة؟ هو الاكس ده we have to take the x outside. يلا let's put it as an answer. يلا what should I do? My first step we just get squaring for both sides. طيب ادي هنا y squared is equal to this amount. What should I do? I have to make cross multiplication. هنا اهو ده يروح هنا يتعمل له multiply ودي هتتعمل هنا multiplied مع ال1. طيب ادي كده y squared into 3x minus 4 is equal to 1 into 2x plus 5. I can write it as it is or I can put it as multiplied by 1. It doesn't make difference. طيب what is my next step? ده كان cross multiplication. انتوا معايا ولا ايه اخباركم؟ ده كان cross multiply. طب after we did the cross multiplication what should we do? Expand. يلا يبقى عندي هنا 3xy squared minus 4y squared is equal to 2x plus 5. طيب what is my next step? انا ايه اللي انا محتاج له دلوقتي؟ collect all the x in one side. يلا عايز اجمع الاكسات بتاعتي في one side. ايه اللي هيحصل معايا؟ 3xy squared minus 2x is equal to 4y squared plus 5. طيب what should I do? I need the x. طبعا هنا we collected everything related to the x in one side. What's my next level? I need to have x separate. So I will take x alone. The remaining, it will be 3y squared minus 1 equal 4y squared plus 5. What will be the last step? X will be 4y squared plus 5 over 3y squared minus 1. ويبقى أنا كده خلصت المسألة. minus 2 أنا آسف صح هي minus 2 فعلا. أهي شاطر. يبقى أنا عشان لما طلعت الإكس اتفضل معايا 2 مظبوط. طيب ده كده كان الفاينل انسر. Am I clear؟ لا still difficult. It's okay. يلا طيب لو هي كانت اوكي عايز كل الناس تحل لي المسألة بتاعت الامتحان. يلا answer this question. Answer it. يلا try it. لا لا هو النهارده انا خليتكم بدري. انا اصلا بفكر ان الجروب بتاع الساترداي اللي هو الجروب بتاعكم بتاع الساعه 12:30 والجروب اللي هو بتاع السانداي ده بدل ما تاخدوا مرتين في الاسبوع تاخدوا 3 مرات في الاسبوع. حاسبوا عليهم مرتين بس عادي. يعني you'll not pay extra money. But one big story ان هي تبقى عندكم ساترداي وهظبط لكم ميعاد ان هي يبقى مانداي عشان ما يبقاش ساترداي وسانداي ورا بعض. عربي الساعه كام؟ 3 o'clock. ده عربي الساعه كام؟ But 4 to 5:30. يعني we can make it 6. صعب. اوكي ما هي المشكله انا كنت عايز اعمل يعني عايز اعمل دايفرس ما بين انه ما يبقاش عندكم سبت وحد واربع يبقى عندكم سبت واثنين واربع عادي we can keep it on Sunday. بس هي الفكره ان انا لما بديلكم 3 times per week يعني لو انتوا اخدتوا 3 sessions per week
انت will not pay more than 2 session يعني اللي هو النورمال payment. بس الفكره في ان انا لما بدي اكسترا كلاسز عشان اقدر اعمل لكم اخليكم تعملوا براكتس كتير اثناء الحصه. فاهمه؟ Tuesday or Sunday? ما هو we have Saturday, Sunday, Tuesday. It's better, right? عادي. It can work. It's fine. يعني هو بس لو احنا بس التزمنا بحيث انه انتوا عندكم شويه الماث متعب صح؟ فلما ادي لكم extra classes that it will help. بس يا رب نشتغل بس يعني ما يبقاش كل دوت في الفاضي. يلا. خلاص. قولي كده ما تحكيش المساله دي. بس ما تنفعش. نعمل تاني كلاس عشان كده apply your normal work. يلا. شاطر يا محمد يا وائل. It's from the video copy. If I just rewrite this thing, it's very simple. Yeah. Was the concept right? This is pretty right. Thank you. It's my camera. It's my joking. Joking. Right. In this question, I'll do it again. Yalla, it's so easy. What we did, who can tell me what will be my first step? Power 2, right? To get rid of the squaring. يعني my first step هنا ان انا هعمل ده power 2 وهعمل هناك power 2. الباور 2 بتعمل كانسلنج للسكوير روت. طب لو كانت كيوبيك روت كنت اعمل لها باور 3. لو كانت فيفث روت كنت اعمل لها باور 5. I don't care. طيب هنا the story will be y squared is equal to 2x plus 5 over x plus 3. الكلام ده over 1. مش ده square root? This is square root. The square root, what is the opposite of the square root? Squaring. Power 2 is the opposite of the square root. So we are moving against what we have. يعني I have a square root, I'm looking for the opposite. طيب, once I did this one, what is my next step? Cross multiplication. So y squared into x plus 3 equal 2x plus 5. What will be my next step? I will make expand x y squared plus 3 y squared is equal to 2x plus 5. Now there is one more step required. What is the next step? I need to collect all the simple in one side. أنا عايز الإكس بتاعتي يبقى في ناحية واحدة. Okay, so I have to write x
y squared, xy squared. This part will go into the left, this part will go into the right. So it's xy squared minus 2x is equal to 5 minus 3y squared. What will be my next step? I have to take the x as a common factor. بس. So I will take the x as a common factor. الدلع ده. مش راضي يطلع الاكس كومن فاكتور، انا راسوح. يلا هارد اتاك. طيب خلينا نكمل من بعد الستيب ده. هو كانت x y squared هناك x y squared minus what was the last step minus 2x equal كان مين الخطوة اللي هناك 5 minus 3y squared. طيب ايه اللي حصل معاكم هنا بعد انا بكمل على السؤال اللي هناك؟ هاخد من هنا الاكس as a common factor، هيتفضل معانا هنا y squared minus 2 equal 5 minus 3y squared. The last step x will be 5 minus 3y squared over y squared minus 2. طبعا لو انت وصلت لغايه الليفل that's fine. اوكي عملتها، في ناس ممكن تطلع معايا الانسر 3y squared minus 5 على 2 minus y squared، برضو ده right answer. صح ما؟ لا لو بدلت ما ينفعش. اوكي لازم تبقى فيها الاولى. يلا واحده كمان، كل الناس تحل المساله دي اخر مره. يلا يا شباب كل الناس تحل السؤال ده. A is equal to the cubic root. So it's B minus 5 over P plus 3. Yalla, answer the question. Make B the subject. Yes. Yes, it is. Yalla. محمود ما شفتلكش يا محمود. يلا يا حودة يلا. Master, I sent the previous answer. جدع يا ولد، ما انا شفتك اهي. يلا ها. What will be my first step? Power 3. طيب هيبقى ايه power 3؟ تاني كده مع بعض كده ايه power 3 عشان هنا cubic root بعمل الاوبوزيت بتاع بلين باور هنا دي بلس كام ونعمل. يلا go ahead. يلا يلا مروان وريها له يا جاب. لا وريها له عشان ما هو قاعد نص ساعة في الحمام فطبيعي يعني. ماشي يلا. جدع يا حودة يا عسل. محمود عماد والله شاطر. انك لرجل. انت بس عندك حته فيها صغننه كده يا عماد، خلي بالك علشان خاطر في ماينس 1. انت نسيت ال1 يا عمده وده غلط. انما مثلا ميار ما شفتلهاش حل، مش عارف فين بقى يعني. هي بعتلي من بدري، ده اخر حاجه كده من بقاله فتره. بس كان I keep كويس. sending, I swear. ماشي يلا.
يا نهار ابيض، خلصي بس يلا. عينيا عينيا، نخلص بس الاول. يا بنت بطلي رغي، بابا بطلي رغي. يلا ها، what will be my first step؟ يلا يا شباب، what is my first step؟ power 3 to make it b minus 5 over b plus 3. طب الكلام ده over 1. What should I do؟ cross multiplication. يلا ها. So a3 into b plus 3 equal 1 into b minus 5, which is b minus 5 as it is. It's even doesn't want this bracket. It's not necessary. هنحط البراكت او نشيلها. It doesn't make difference. اهو. طيب كده بقى عندي a power 3b plus 3a cubed equal b minus 5. What is my target? To keep the b in one side. يبقى انا عايز اخلي البي بتاعي في طرف واحد. I will send this b into the left. I will send this part into the right. So a cubed b minus b equal minus 5 و minus 3a cubed. I'll take the b as a common factor because they are asking for the b to be a factor. هنا يا محمود يا عماد this is minus 1. لما باخد البي هنا as a common factor ما اقدرش ان انا اعمل لها cancel. Once I took the b, so it's a cubed b divided by b طلع لك ال a cubed. b divided by b equal 1. ما ينفعش تكون حاجة تانية. Okay, Mr. طيب minus b و minus 3a squared. هعمل هنا البي لحاله. هيبقى عبارة عن minus 5 minus 3a squared divided by e cubed minus 1. اللي طلع الانسر بالشكل دوت it's fine. اللي حابب ان هو يخليها يعني شكلها more beauty يعمل لها multiply by minus 1 up and minus 1 down. وهيبقى عندك هنا 3a squared. لا دي كانت a cubed اصلا. a cubed. 3a cubed. عشان بعمل divided، ما هو b divided by b equal 1 عشان لما تعملي multiply ترجعي لاصلها. نعم. لا لا طبعا ده هنا كده هيكون ال other shape of it. طيب عادي، بس انت في عندك هنا في اشاره ماينس، مش عارف انت هتوديها فين. طيب in general ده كان تايب كام بقى؟ تايب 2. Are you able to go into the type 3؟ ها في اشاره. انت كده في عندك مشكله في ساين. طيب بصوا تعالوا تاني كده. كل الناس تحل لي المساله دي as the last question in this type. يلا. انا عارف ان انت you get يعني bored of it. الناس الجامده، بس انا عايز الناس اللي هي لسه نص نص دي لازم تعملها. يلا انا لو حطيت هنا كده اهو y equal square root بس x minus 5 على 3 minus x. يلا do it. Make x the subject. يلا hopefully بقى دي تبقى سهله. يلا we still in type 2. خلصي بسرعه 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 يلا. يلا محمد يا وائل، ما ينفعش ان انت تبقى طالب منك البي يعني از subject وتبقى انت حاططها لي في الاذر سايد. يعني في السؤال اللي انت كاتبه لي اخر اجابه ده ما ينفعش ان انت تكتبها a cubed minus البي. ما ينفعش، هي minus 1 I think. وخلي بالك من الستبس يا وائل، وشوف كده اللي احنا بنعمله عشان تقدر ان انت تظبط على اساسه يعني. يلا try this one. يلا
حاضر. ليه 3 ليه؟ باور 2 بس. باور 2 بس. يلا يا شباب خلاص. ها احل انا. تمام. الواد ده عارف يعمل حاجه؟ جاد. نو واي. ها عملها. طيب اول خطوه انا هعمل فيها ايه؟ باور 2 so x minus 5 over 3 minus x. Who can tell me what will be the next step? Okay, يلا ها. Cross multiplication. Y squared into 3 minus x is equal to x minus 5. So 3y squared minus xy squared is equal to x minus 5. هنا بقى في واحد بيبقى ذكي شويه بيقول لك ايه؟ انا ممكن اخرج ده هنا وادخل دي هناك. يعني على اساس ان انا اجمع الاكسات بتاعتي بقى on the right side. It's not necessary to be on the left every time. It's fine. So I can write it as 3y squared minus 5 will come as plus 5 وهناك x plus xy squared. My next step هنا دي اللي انا هاخد منها common factor. يعني انا I will keep 3y squared plus 5 equal x into 1 plus y squared. طيب x alone will be 3y squared plus 5 over 1 plus y squared. حلو رائع. هيبقى اروع كمان. يعني لو انت كتبتيها كده x equal 3y squared plus 5 over y squared plus 1 it's طبعا more efficient. اهم حاجه بس ما تنسوش حكايه ال1 دي لان الناس لما تيجي تاخد الكومن فاكتور بتتلخبط في حكايه ال. طيب this level becomes okay ولا still difficult؟ ها better. طيب last one. حلو على minus 1 minus y squared. صح. لا في ماينس عندك مشكله في ماينس. لان انا لو هودي الاكس في الاذر سايد هتبقى هنا نيجاتيف اكس واي سكويرد ماينس اكس والاذر سايد هيبقى فيها ماينس 5 ماينس 3 واي سكويرد. فاهماني؟ فهو المشكله هتبقى عندك هنا في اشاره. I will. Last part اخر حاجه هقولها خلاص احنا هنمشي واحده واحده فنركز مع بعض شويه. يلا بس 10 دقائق كده نخلص اخر نوع بس. Have a look. The next part is the most important part. Type 3. Type 3 in this question. Type 3 in this question. It will be like to continue what we started last time or what we covered last time, which is completing the square. فاكرين completing the square? طيب, for example, if I have x is equal to أو خلينا نقول y is equal to x squared plus 6x. This is type 3. If I have y is equal to x squared plus 6x, we need to make x the subject. يعني هنا بيقول لي اهو make x the subject.
ركزوا بقى معايا شويه. بص يا باشا. To make x the subject, what I should do. هنا I have to continue what we started or we have to use what we did last time when we make completing the square اللي هي كانت في الريكورد. انت ما حضرتش يبقى you should go back to the record. مستر خلاص مستر question. عماد كمان ما حضرش يبقى هيرجع على مين؟ على الريكورد. يا حبايبي انا والله ما بحطش الريكورد ده جدعان، انا بحط Yes, الريكورد mister, عشان I just نكمل. wanna ask something. قول يا حبيبي. Why is it 3? Why is it positive? For me ثاني it came واحده يا out محمود negative. اللي فوق. ايوه for me it came out negative. طب استنى كده، هي 3y سكوير الماينس 5 راحت لها فراحت لها بلس، وهنا ماينس xy سكوير هي اللي خرجت بره فبقت بالبلس، فهنا بقت 3y سكوير بلس 5 وهناك x بلس ال xy سكوير. فلما عملت كده 3y سكوير x او اللي هو 3y سكوير ماينس بلس ال 5 ده، وبعدين اخدت من هنا ال x كومن فاكتور اتفضلت معايا y بلس ال y سكوير. ال x يعني طلعت وفضل عندي هنا 1 بلس ال y سكوير. اوكي. فده اللي حصل. فهو لو انت عكست، يعني لو انت كنت عاكس المساله، لو خليت الاكس، يعني افرض ان انا مثلا جيت من عند الستيب ده وخليتها ماينس اكس واي سكويرد اون ذا ليفت، وبعدين طلعت لها الماينس اكس كمان، يعني وديت لها ماينس اكس، فهنا لما هتيجي هتاخد الماينس اكس كومن فاكتور، او حتى لو اخدت الاكس بس هيبقى عندك اكس ويتفضل معاك جوه نيجاتيف واي سكويرد وماينس 1. اتفقنا؟ يعني هتبقى شويه complicated. طيب but it تمام. will give the same answer. طيب let's Okay. have بقى the last part for today's session. يا مدير how are you? Yeah. In this question, I have y equal x squared plus 6x. Make x the subject. شوف البارت ده related لعملية completing the square that we covered last session on Saturday. جود ايه اللي هيحصل معايا هنا؟ I can work on the question as follow. ركزوا معايا شوية. I can start by making this part as a perfect square. يعني هنا I can just put it on the left so my life will be easier a little bit is equal to y. I'll take this one. Who can remind me? طبعا هنا I cannot take x as a common factor because even if you took the x, it will stay another x inside. So because we need to have x subject, I need to have the x separate. X squared plus 6x equal to y. I will work on taking the x as a common factor. It will not work. It will not help. Yani it will not make the x away from the equation. I need to have x by itself. The only solution for this term is to make it a perfect square. Yani I have to work on this one to complete the square on. Do you remember how to complete the square? Square root of the first part, which is x وبعدين plus 3. Close the bracket, square minus 9. This is equal to y. So far, so good. I did not make anything. Just we took square root of the first part. We divided the second part by 2. And we make it by this way. Type. I need to have x alone. I need to have x as a subject. Type. What to do? I will take the minus 9 into the other side. So the question will be as x plus 3. X
plus 3 squared is equal to y plus 9. يعني just I will send the minus 9 into the right side. So x plus 3 power 2 is equal to y plus 9. I will take the square root. So x plus 3 x plus 3 is equal to, أنا خليت هنا ال x plus 3 alone. يعني I need to get rid of the power 2. So I will take the square root. So it's plus or minus root y plus 9. يعني x itself, it will be minus 3 plus or minus root y plus 9. This is the third type of making x the subject. Again, I'll repeat it again. I have y equal x squared plus 6x. So I can shift it. I can make x squared plus 6x equal to y. طيب, if this is the case, I can work on it as square root of the first plus half the coefficient of x, all power 2, minus 9 is equal to y. طيب, I will take the minus 9, I will send it to the other side, it will be plus 9. Now, to get rid of the power 2, I will make it square root. And you know, square root, it should go as plus or minus. So, x plus 3 is equal plus or minus y plus 9. يعني x alone is equal to negative 3 plus or minus الروت بتاعت ال y plus 9. طيب, this will be the third type. Just for all of you, just try it again. يعني just try this one. y اهو لو كانت ال y equal x squared minus 10x, try to make x the subject. يلا حبايبي كده, try to make x the subject. Might be. يلا, if you did it, try it طبعا. Everyone. يلا, the strong people who are the ones who are able to do this one. Mister, how did you get negative 9? ما هو بص يا محمد, يا محمود, عشان انت ما تابعتش السيشن اللي فاتت اللي هي بتاعت اللي هي بتاعت completing the square. انا بس معلش يا Okay. حود, انا عايزك النهارده معلش تتعب حالك شويه وترجع لي على السيشن اللي فاتت مره تانية. اتفقنا؟ Okay. اتفقنا. هو موجود اوريدي عندك ريكوردد يعني. Okay. يلا, في الحل. I'll reform the equation x squared minus 10x is equal to y. My story will be as follows. It will be x minus 5 squared minus 25. This is equal to y. As we agreed from the last session that we are taking the square root of the first part, half the coefficient of the x. ما احنا, انت مش حضرتي معايا completing the square؟ طب ما احنا دايما بنعمل كده. احنا مش قلنا ان هنا السكوير دوت it's not perfect, وعشان يكون perfect لازم نحط له 25 عشان يطلع لنا البراكت ده. فبقى x minus 5 all power 2 لحاله x squared minus 10x plus 25. فهو ما كانش فيه plus 25, we have to remove it. We have to make the minus 25. طيب, what will be my next step? I have to write x minus 5 squared is equal to y plus 25. Now, I need to get rid of the power 2. So x minus 5 will be plus or minus the square root بتاعت ال y plus 25. I will send the negative 5 into the other side. So 5 itself plus or minus root y plus 25. And this will be my last answer. طيب, or my last answer to the question. اللي انتوا شايفينه دوت هو استخدام هنا how to use completing the square. This question, it's fine.
Some other question will be like a little bit more deeper. يعني مثلا the y will be example 3 هنا. Y will be 2x squared minus 20x or plus 20x plus 17. طيب, how to make x the subject in this type of question? It's a little bit of a challenge. Yeah, we are still on the type 3. هنا بس الستوري بتاعتك هيحصل فيها ايه؟ One more step than the previous question. ازاي؟ انا هخلي هنا في الحل. طبعا هنا we are asking you to make x the subject. طيب, how to make it? First, I will do this. 2x squared plus 20x plus 17 is equal to y. طيب, what I have to do? I'll send the 17 into the other side. So it's 2x squared plus 20x is equal to y minus 17. What will be my last step هنا؟ اللي أنا محتاج إن أنا أعمله هنا عشان أخليها x لحالها. I'll divide by 2. So x squared plus 10x is equal to y minus 17 over 2. اللي أنا عملته إن أنا حاولت أخلي كان عندي هنا 2x squared plus 20x plus 17 is equal to y. I'm doing solving for the equation. So it's 2x squared plus 20x is equal to y minus 17. I will divide all the equation by 2. هنا هيبقى x squared plus 10x equal on the other side y minus 17 over 2. Now, yeah, Marwan, I need to complete the square on the left side. So x plus 5 squared minus 25 is equal to x, هنا y, minus 17 over 2. I will get rid of the positive 25. I will send it to the other side. So x plus 5 squared is equal to y minus 17 over 2 plus 25. طبعا هنا في ناس أذكياء شوية ممكن يكتبوا ال 25 دوت as 50 over 2 ويبقى عندك هنا الإيكويشن كلها divided by 2 يعني هيبقى y plus 33 عشان minus 17 plus 50 over 2 يعني. وبعدين هيبقى كده x plus 5 squared is equal to y plus 33 over 2 اللي انا اقدر اخد منها سكوير روت. طبعا انا عارف ان السؤال دوت صعب شويه. y plus 33 over 2 وهودي ال 5 into the other side هيبقى الاكس بيساوي minus 5 plus وماينس الروت ده. التايب ده يا عيال هو تقريبا يعني اتقل حاجه موجوده عندك في completing the square. يعني اللي هي الهايست ليفل في ان انت تعمل completing the square او يعني انك تعمل change of the subject. السؤال دوت بيبقى طويل شويه وبيبقى متعب. انت كان عندك الواي بيساوي 2x سكويرد زائد 20x بلس 17 فهتبقى 2x سكويرد بلس 20x equal to y minus 17. عملت divided by 2. انا عارف ان الستوري ده شويه difficult. انا عارف ان هي شويه lengthy. اوكي يعني فكره بس ان انت you have to try it. You have to try this time. طيب انا عملت النهارده كده completing the square. احنا هنتقابل تاني يوم الاربعاء. Okay, we have a class on Wednesday. We will do more practice on this time. هنعمل عليها تاني. هنعمل عليها practice تاني يوم الاربعاء. نعم.